السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى صحة جيدة إن شاء الله. مرحبا بكم في مطبخ أم جابر مع وصفة جديدة إن شاء الله، كنتمنى تنال إعجابكم. هاد الوصفة عبارة عن دجاج كيف ما كتشوفوا أمامكم، محمر في الكوكوت بدون قطرة ماء. نقدروا نقولوا محمر أو مشوي لأن بدون قطرة ماء، وكنرافقو بالبطاطا اللي حتى هي كتجي رائعه جدا، كتجي زوينه بزاف. هاد الطبق تقدري تعتمديه اختي تقدري تعتمدي عليه اختي الكريمه مع مائده الافطار في رمضان، كما تقدري توجديه كطبق رئيسي وترافقيه بالخضر اللي عجباتك. كيف ما كتشوفوا كيجي رائع وكيشهي، كيجي زوين بزاف وفي نفس الوقت صحي جدا. كنتمنى تتبعوني خطوة بخطوة وتوجدوه ان شاء الله في ديوركم، غيعجب وليداتكم وغيعجب كاع افراد العائلة. هذا الطبق ما فيش دهنيات بزاف وما فيش كيطيب بدون ماء، ومع ذلك كيجي رائع. اذا ننتقلوا للمقادير. اذا المقادير عندنا سهله جدا. كنديروا الدجاج نقيوه، ناخذوا القياس اللي بغينا على حسب افراد الاسره، وكنديروا ليه التوابل كيف ما كتشوفوا. عندي لا موطارد، عندي التحميره، عندي سكنجبير، خرقوم، ابزار، ملحه، وشويه ديال الثومه، وشويه ديال زيت العود. اذا هادو هما التوابل ديال اللي غنتبلوا بهم الدجاج. كنديروا الدجاج ديالنا في اناء ونديروا ليه التوابل اللي عندنا. غندير ليه النص من كل شيء لان النص الاخر غنحتاجو في البطاطا اللي غنرافق بها هاد الدجاج. دابا غنخلي من كل شيء، غنخلي شويه. ملي غندير الملحه ندير على حسب الذوق، وما ننساش بلي لا موطارد مالحه، ما نكثروش الملحه بزاف. نديرو لا موطارد تقريبا معلقه ونص اولا 2 معالق على حسب الكميه ديال الدجاج. انا هنا درت كميه قليله لاني غنديرو في دابا رمضان، غنرافقو مع اشياء اخرى في مائده الافطار. وغندير الربيع اللي ما قدمتوش في المقادير، عندي في الفريغو. كنضيف الربيع باش نتبل هاد الدجاج، وكخصنا نعطيه وقت الكافي باش يشرب التتبيله. كندير زيت المائده تقريبا معلقه ونص، معلقه كبيره ونص او معلقه فقط على حسب كميه. اذا اسمحوا لي انا غنستعمل ايدي، الا ما مسيتش انا الاشياء بيدي بحال الا ما درت والو. غنتبل بيدي، ندخل التتبيله كامله في الدجاج حتى نشوفها تخلطات مزيان ودخلات في الدجاج. اذا من الاحسن ناخذ هاد هاد الدجاج، ما ناخذوش بزاف الهبره لانها كتكون ناشفه. فالطبق من الاحسن ناخذو بحال الفخيضات، بحال الشناوح، بحال لانه كيجيو كيتحمروا كيجيو زوينين محمرين وزوينين. اذا بعد ما تبلتها كامله غنغطيها ونخليها، نعطيها الوقت الكافي. من الاحسن تعطيها ليله كامله او لا على حسب اش من وقت غتحضريها، او لا تصايبيها في الصباح او طيبيها في العشيه على حسب اش من وجبه. الا عندك الوقت من الاحسن تعطيها الوقت الكافي. انا هنا غنعطيها فقط نص ساعه حيت ما خصني نوجد كلشي في الوقت. غنغطيها ونخليها نص ساعه ونرجع معكم ان شاء الله. اذا قد ما خليتي هاد الدجاج في التتبيله قد ما كيجي فتي وزوين شارب توابل.
اذا انا غنخلي تقريبا نصف ساعه وغنمشي نجيب البطاطا اللي غنرافق بها هاد الدجاج. هنا خديت البطاطا القياس هاد المقدار اللي بغيتو، غادي نسلقها بلا ما تقشر، نسلقها هكاك صحيحه، نسلقها في الماء، نديرها حتى تسلق، نديرها مع الملحه، ندير الماء ونديرها مع الملحه. وهنا بعد ما خليت الدجاج نص ساعه، دابا غنديرو في الكوكوط، غنديرو مباشره في الكوكوط بلا ما ندهنو الكوكوط ولا ما غنديرو حتى حاجه في الكوكوط، هكاك خاويه بلا زيت بلا والو. كنكتفيو بمعلقه باش اللي درنا في الدجاج، معلقه صغيره ديال زيت العود صافي، ما غاديش يلصق، ما غيتحرق، ما والو. غنديرو وغنقفلو الكوكوط، نقفلو الكوكوط ديالنا وغنديرو ليها الصفاره ونديروها على عافيه مهيله. ما نقدرش نقول لكم المده شحال، ولكن على حسب عينك ميزانك، تبقاي تمسي الكوكوط مثلا ولا تردي ليها البال، ما تخليهاش كاع. مهم الماكس تقدري تخليها كاع نص ساعه على عافيه مهيله عاد تحلي عليها. اذا انا هاي بعد ما خليتها الوقت ما حسبتش، ولكن خليتها حتى عيني ميزاني. دابا حليتها ولقيت فيها باقي الماء، ولكن الدجاج طاب وزوين كيف ما كتشوفوا كيشهي. انا خليته حتى تحرق كاع داك الماء وتقلى فيه داك الدجاج، ما بقاش فيه الماء. كيف ما شفتوا راه كانت لاق الماء ديالو، واخا ما درت ليه حتى قطره ديال الماء. ودابا غننتقلوا نوجد البطاطا اللي تسلقات، نقطعها تقريبا على 4 تسلقات. غنحاول معها باش ما تهرش ليا، باش تبقى بداك الحجم. كل بطاطا غنديرها على 4. تحاولي ما تسلقيهاش بزاف كاع باش ما تقطعش ليك، تبقى لافهم ديالها ملي تقطعيها يبقاو لي مورسو كبارين شي شويه، لانها طابت. ما خصناش نقطعوها صغيره بزاف، باش نديروا ليها التوابل اللي خلينا من التوابل ديال الدجاج. نفس التوابل غنتبلوها بهم. غنزيدو الكمون، الدجاج ما درناش فيه الكمون، البطاطا غنديروا فيها الكمون صافي، ونخلطوها كيف ما درنا للدجاج. نخلطوا كل شيء تتجانس التوابل كلها مع البطاطا، باش ناخدو المول اللي غنديرو في الفران اللي غندهنوه. انا غناخد المول، خديت هاد المول غندهنو بشويه ديال الزبده، تقدري دهنيه بشويه د الزيت، غير شويه ولا اللي بغيتي. انا غندهنو بشويه ديال الزبده باش نتفادى ان البطاطا ما تلصقش ليا. حيت غنطيبها هكاك بوحدها، ما كاينه لا مرقه لا ما لا والو. هاد البطاطا كتجي رائعه، حتى هي كتجي زوينه بزاف بهاد الطريقه، بهاد التتبيله اللي درنا ليها كتعطيها واحد البنه زوينه. كنخليوها كنديروها في الفران ونخليوها حتى تقريبا كتبان لينا بحال قربت نشفات مثلا، كتجي زوينه بزاف. اذا غنديروا البطاطا ديالنا غنستفوها في المول، نديروها نحطوها عادي. صدقوني كتجي هاد البطاطا رائعه رائعه زوينه بزاف. تقدري ترافقي بها الحوت، تقدري ترافقي بها الدجاج، تقدري ترافقي بها اللحم مثلا مشوي او مفور. دابا غندخلها الفران، نخليها واحد شويه، ما كتشدش الوقت بزاف تتحمر لينا شويه. غندهنها بشويه ديال الزيت، زيت العود من الفوق، ندير لها غير شويه ديال الزيت، تقريبا معلقه صغيره من الفوق صافي. وندخلوها للفران، نشعلوا الفران من الفوق والتحت، عافيه متوسطه تقريبا، ما تكونش مهيله.
اذا هذا هو الطبق ديالنا وجاد. ها هو كيف ما كتشوفوا منظر رائع، وحتى في المذاق كيجي زوين بزاف بعد ما خلينا البطاطا ديالنا تتحمرات والدجاج حتى هو تحمر، ورافقناه بلا صوص موطارد. كيجي هذا الطبق زوين بزاف. يمكن لك ديري ترافقيه بالخضر اللي بغيتي على حسب. الا غديري كوجبه رئيسيه ديري لوبيا خضراء، بطاطا، ديري اي خضر كتعجبك، ديرهم في الكسكاس مثلا والبطاطا على هذه الطريقه. كيجي زوين بزاف هذا الطبق خصوصا مع الفطور. بالنسبه اللي كيديروا العشاء او اللي كل واحد شنو كيبغي في الفطور، هذا كيجي زوين بزاف. كنرافقوه مع الاطباق ديال الفطور، كيجي زوين بزاف. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش من جيم وبالنسبه الجدد اللي اول مره كيدخلوا لقناتي، فضلا وليس امرا كنتمنى يديروا اشتراك او لايك. وشكرا وبالصحه والراحه.